ربع ولا مع حاجة. انت معك مكتب؟ لا بياخد 13 بس. اه 13؟ اه فينك يا باشا؟ ايه اخبارك؟ في اي مشاكل؟ بجد والله انت تطلبوا برضه يجيبوا الناس كده وكده. بجد يا باشا الشغل بقى كل الشكاره عايز عليها 5 جنيه. احنا معناش انه كلنا معناش الشغل اللي على 10 جنيه. 10 يعتبرها شكاره، يعتبرها شنطه.